في بعض الدول للحق للمتقاضي أن يرفض المحامي وينصب نفسه دفاعا عن نفسه، واش عندنا هاذ الإمكانية في المغرب؟ كاينة، تفضل السيد الوزير. شكون اللي قال لك كاين؟ راه عدم القبول في الملفات الكتابية إذا لم يكن لك محامي، هاذ الشي تدار في أيام بوزوبع كوزير للعدل. نبقاو في أمريكا المعتقل كيجيب حباس معه وتيجلس في بلاصة المحامي وكيرافع عليه، غير احنايا اللي طواسل السماء. على كل، عندي جوج ملاحظات السيد الرئيس. أولا، بغيتكم باش في المحضر أن تسقطوا ملاحظتين كنقطة نظام. في الصباح سمعت كلمة وقال باسم حزب كذا، ودابا كنسمع الحزب. لا أريد أن تكون في المحضر، أنا هنا مع الفرق البرلمانية وليس مع الأحزاب. أنا أناقش الفرق البرلمانية، الأحزاب عندي نقاش سياسي معهم في الشارع.